أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. ما شاء الله. ما لكم كيف تحكمون. أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون. بارك الله فيكم. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. ما شاء الله. جزاكم الله. سلوا أيهم بذلك زعيم. ما شاء الله. زين. بارك الله. أم لهم شركاء الله يزيدك. أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. ما شاء الله. زينت وليمت. ما شاء الله. الله يزيدك صوتا ونفسا. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. ما شاء الله. جميل. طيبون. الله.
وفقنا الله أجمعين ما يحب ويرضى. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم. ما شاء الله. إن كيدي متين. ما شاء الله. الله يفتح عليك، الله يبارك فيك. أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. أم فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. ما شاء الله. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر سبحان الله ما شاء الله. ويقولون إنه لمجنون الله سلام. وما